السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تتبعوا معايا الوصفة تاع نهار اليوم اللي جبت لكم فيها وصفه هايلة رايحة تنسيكم في كامل الوصفات اللي عندكم تاع تشاراك المسكر. وصفه تذوب في الفم، تشاراك المسكر اللي هو شباح المايده، هذا التشاراك اللي رايح يرافق النجاحات تاعكم والافراح تاعكم، بما انه رانا في فصل الصيف، يعني فصل الافراح والنجاحات، ونقول لكم ربي يبارك بالبركة ان شاء الله عليكم. هنايا نبداو في الطريقة. كما راكم تشوفوا انا في جفنه ندير 3 كيلات تاع الفارينه بعد ما نكون غربلتهم، يعني من ضروري تغربلوا الفارينه تاعكم. يعني كي نشوفوا هنايا 3 كيلات فارينه نعرفوا باللي هذه الوصفة تقليدية 100%، يعني 3 كيلات فارينه مع كيله تاع ال gras. هنايا نضيف لها 3 مغارف تاع حليب بودره، نضيف لها تانيك مغرفه كبيرة تاع sucre glacé، يعني سكر مسحوق، ونضيف تانيك حبة ليمون مبشور، حبة ليمون le zeste d'un citron، يعني بشروه برقيق. voilà، هنايا نخلط كامل بالمغرفة تاعي، نخلط المقادير الجافة هكذايا في الجفنة. ما ننساوش قرصة تاع الملح اللي رايحة تعدل لنا الذوق. بعد هدايا نضيف السمن تاعي. هنايا استعملت 3 ارباع تاع السمن اللي كنت ذوبته ويعني بردته، يعني يكون بارد ماشي سخون من ضروري، وربع الاخر نضيف له الزيت. voilà، يعني 3 ارباع تاع السمن دايب وبارد مع ربع تاع الزيت. هكذا نكون عمرت الكيله تاعي، عمروها حتى الفوق. voilà، donc هنا رايحة نبسس هذيك الفارينه. هنايا خلطوها كيما تحبوا، عجنوها خلطوها، donc يعني مازال ما حطيناش الماء، تقدروا هنايا تعجنوا كيما تحبوا، parce que يعني le gras il va pas provoquer le gluten، ما راهوش رايح عفوا يخرج لنا الجلوتين تاع الفارينه. voilà، donc هنايا خلطوها bien، دخلوا bien هذاك السمن في الفارينه تاعكم، يعني بسو الفارينه تاعكم très très bien هكذايا باش الكاطو تاعنا يجينا يذوب في الفم. هنايا مادام راكم تشوفوا la vidéo ما تنساوش تضغطوا على le pouce bleu، يعني زر الاعجاب، وما تنساوش تابونيو تانيك. voilà، مع تفعيل الجرس هكذايا باش يلحقوكم كامل les notifications تاوعي. donc هنايا استعملت الماء والمزهر، خلطت الماء والمزهر باش نبدا نشمخ العجينة تاعي. voilà، donc هنايا شمخوها، هنايا ما تعجنوش، هنايا غير بصبعتيكم، يعني حاولوا كيفاش تدخلوا هذاك الماء في الفارينه تاعكم الكامل، هذيك la farine تاعكم كاع les parties تاع la pâte تاعكم دخلوا لها الماء. استعملوا هنايا الاصابع فقط. voilà، ضيفوا لها الماء، يعني من ضروري تتشبع بالماء، يعني ما تخلوش la pâte تاعكم هكذاك كي الغريبيه. chaque fois نقولها، يعني هاد الحلويات التقليدية quand même نديروا لهم الماء ماشي كيما الغريبيه. voilà، باش كدا نتحصلوا على عجينه. انا هنايا كي شفت الفارينه تاعي يعني تشرب، ضفت لها شوية تاع المزهر كيما راكم تشوفوا، ونزيد ندخلو bien. voilà، ونشوف يعني حتى تنطم لي العجينة. une fois تنطم العجينة تاعي نعرف بليك يعني خلاص elle n'a plus besoin d'eau. voilà، هنايا على فكرة اللي ما عندوش حليب مجفف يقدر يستعمل شوية حليب يعجن به. voilà، au lieu ما يدير حليب بودره. هنايا ندير un petit test، شوفوا ناخذ une boule تاع العجينة ونحلها بين يديا الا ما تتشققش، نزيد ندورها كيما نخدمو التشاراك. شوفوا هنايا la pâte تاعي، donc هاي ليك ما تشقتش، ما بقى لي غير نعطي لها le temps de repos، يعني نحطها تريح، نغطيو عليها bien sûr ونحطوها في الثلاجة. انا نحطها ليلة بكمالها، ومن بعد le lendemain نبدا نوزن les boules تاوعي تاع العجينة، نوزنهم 35 غرام، ونخدم العقدة. العقدة كنت خدمتها يعني من قبل، خليتها تريح. كيفاش خدمتها؟ كيما راكم تشوفوا نرحي اللوز بهذه الكيفية، يعني كيما الطعام. voilà، ومن بعد ندير 3 كيلات تاع اللوز مع كيله تاع السكر sucre cristallisé، نضيف لها شوية قرفه والمزهر، نعجنها bien بالمزهر. ما تكتروش المزهر وما ديروش شوية، يعني ديروا غير بالعقل المزهر حتى تتحصلوا يعني على خليط. عجنوه très très bien تانيك بيديكم وخلوه يريح. بعد هدايا شكلوه هكذا des boudins تاع 15 غرام. voilà، يعني انا نوزن العجينة تاعي 35 غرام واللوز نوزنو 15 غرام. بعد هدايا نبدا نحل les boulettes تاع العجينة كما راكم تشوفوا هكذايا، نحلهم على شكل دائري. Voilà، هاي ليك الدائرة تاعنا، يعني نحلوها d'une façon يعني وين ما تكونش رقيقه بزاف، ماشي حتى يبان لنا هذاك le plan de travail بهذا الشكل. Bien sûr من تحت نعبز عليها باش ما تجينيش خشينه. نحط le boudin تاع اللوز تاعي بعد ما شكلتو كي تشارك، يعني يجي bombé في الوسط ورقيق في الاطراف كيما راكم تشوفوا، وندور عليه et en même temps نعبز باش يخرج هذاك الهواء كيما راكم تشوفوا. يعني ماشي نلوي على مره، نلوي ونضغط هكذا، يعني تلصق العجينة في هذاك le boudin تاع اللوز et en même temps يخرج كامل الهواء. بعد هذايا نسقمها bien، نروليها كيما راكم تشوفوا. واخر مرحلة هي نغلق les extrémités، يعني انا نخلي هذوك les extrémités حتى في الاخر باش نغلقهم هكذا، باش نكون متاكدة بلي هذاك الهواء الداخل خرج كامل، باش ما يتشكلوليش يعني فقاعات ومن بعد يكسروا لي الكاطو تاعي. Voilà، نشكل الهليله تاعي bien comme il faut، نسقم هذوك les extrémités، نديرها bombée في الوسط هكذايا بهذا الشكل، ونسقم هذوك les extrémités. هنايا تقدروا تستعملوا ال bouchon في الوسط باش يجوكم كامل، يعني هذاك le rond يجي كامل قد قد. Voilà، شوفوا هنايا كيفاش شكلتها. Voilà، سقموا bien هذوك les extrémités بهذا الشكل. هنايا كاين اللي يحب يتقبها، انايا ما نتقبهاش. كيما شفتوا استعملت هذه الطريقة نخرج كامل هذاك الهواء. تقدروا نتوما تستعملوا le cure-dent وتتقبوا العجينة تاعكم. Voilà، وتحطوها في السنيوه. Voilà، هنايا من جهة واحدة اخرى هدايا bon على السريع درت هنايا عرايش parce que ولادي يحبوا العرايش بالطليه، donc عفوا درت لهم حبيبات صغيورين هكذايا. يعني ماشي le sujet تاعنا اليوم العرايش برك، هنايا حبيت نوري لكم هنايا طريقه على السريع، درتهم صغيورين juste للدراري parce que كيما قلت لكم يحبوا الطليه، دومونداوهم لي، donc قلت pourquoi pas، parce que انا العرايش نخدمهم ب la même pâte. هاي ليك هنايا درتهم بسرعه، انا ندير un y même اللوز نديرو لداخل un y باش هكذا يجي يعني يغطي لي كامل العرايش تاعي. Voilà، même هادوك الرجيلات هادوك. Voilà، نخدمها هكذايا، نغلقهم bien، نسوديهم، نسقم les y تاعي، نسقم هادوك الرجيلات، ومن بعد ندورها ونديرها هنايا كيما عقارب الساعه. يعني هدايا موضوع واحد اخر، اذا حبيتو ندير لكم العرايش ما عليكم غير تكتبوا لي في les commentaires، هكذايا نديروهم bien بالتفصيل، يعني عرايش كما يقولوا بالطبع والشان. Voilà، كما قلت لكم هادو ما juste عرايش صغيورين درتهم للدراري comme يحبوا الطليه. Voilà، donc هنايا حطيت الهليلات تاوعي، تشاركات تاوعي يطيبوا على 180 درجه مئوية حتى ل 200 درجه، كل وحده وال four تاعها، مده 20 دقيقه. يعني طيبوا الكاطو تاعكم bien ماشي تخلوه خضر لداخل. Voilà، وبالكو تاني كي يتحرق لكم. هنايا بعد ما طابوا كامل وبردوا، رايحة نجوز للتسكر. Alors التسكر كيما راكم تشوفوا سيرت sucre glacé تاعي في الجفنه، هام ليك التشاركات تاوعي كيفاش طابو، شوفوا الله الله، يعني طابو très bien. هنايا خديت un bol اللي فيه المزهر. Voilà، وجدت يعني المزهر تاعي، نحطهم هنايا يقطروا شوية من المزهر، تقدروا même تمسحوهم، انا je préfère هنايا نحطهم يقطروا. Voilà، بصح نتوما اذا كنتم مزروبين تقدروا يعني تمسحوهم ب un torchon propre ولا le يعني le papier absorbant. هنايا نحط الحبيبات تاع التشارك هكذايا في السكر، sucre glacé اللي كنت سيرتو. بعد هدايا نغطيهم كامل، يعني ندفنهم في السكر كيما راكم تشوفوا بهذا الشكل هكذايا. نخليهم un moment 20 minutes، un quart d'heure، 20 minutes، voilà على حساب، يعني تقدروا تخلوهم نص ساعة، يعني كيما حبيتو تولوا ليهم après. هنايا بعد ما وليت ليهم شوفوا هنايا كيفاش تشربوا هذاك ال sucre glacé. Voilà، donc هنايا شوفوا بالكف تاع اليد، يعني ب la paume de la main راني نحي كامل في هذوك الزوائد تاع السكر، et en même temps راني نسوي في الوجه تاعها. Voilà، باش هكذايا السكر هذاك يجيني niveau ويجيني lisse من الفوق. Voilà، يعني نقصوا هذوك الزوائد باش ما تجيناش يعني حجره، parce que هذاك السكر عبالنا كيزيد ينشف، دوك هنا راهو humide كيزيد ينشف يولي لنا حجره. Donc سووها bien، يعني même من تحت نحوا لها كامل هذاك السكر الزائد. Voilà، ب la paume de la main شوفوا بهذه الطريقة، même في الوسط من تحت تانيك، parce que des fois ناكلو حبات نلقاوها من تحت يعني كامل des dos d'âne ماشي مسويه. هنايا سقموها bien. Voilà بهذا الشكل، يعني هاي ليك الصورة تعبر على نفسها. ضيفوا السكر اذا شفتوا فراغات هنايا، زيدوا ديروا لها sucre glacé، يعني بهذه الطريقة. بالكف تاع اليد toujours، وروحوا معاها غير بالعقل. يعني هنايا ماشي تعبزوا عليها ولا حتى تكسروا هذيك الحبه، parce que على بالنا راهي هشيشه. يعني جانا un gâteau رطب طري. Voilà، donc روحوا معاه غير بالعقل. و la dernière touche اللي هي نديروا لها رشه تاع sucre glacé. هاي لك هنايا باش تجينا هذاك الشكل الشباب، يغطي لنا كامل هذوك les défauts، وزيد بزيادة يعطينا هذاك التغبار. شوفوا الكاطو تاعنا يجينا مغبر ويشهي. Voilà، بهذه الطريقه. ومن بعد تيك نحطوهم في les caissettes. من الافضل نديروهم في des caissettes بيوضه. انا نحب le simple، نحطهم juste في les caissettes بيوضه هكذايا بهذه الطريقه، ونحطهم في الفواره تاعي ونشبح بهم المايده تاعي بتشارك المسكر، شبح المايده كيما على بالنا. Voilà، هاوليك هنايا التشارك تاعي راه واجد. نتمنى تكون عجبتكم الوصفه. ما تنساوش الاشتراك في القناه، تفعيل جرس، like la vidéo. مع الف سلامه، الى فيديو قادم، bye bye.